تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول غيزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. اي تك نرجع باكثر التفاصيل للسيسيون سوبر كودور في اورانج ديفلوبر سنتر. عودة الجوجل جلاس في اديسيون جديدة في 2016. عسلامة، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي. موعد جديد مع اي تك، جمعة جديدة في عطلة الشتاء وجمعة جديدة بالنسبة للأورانج ديفلوبر سنتر في لي فورماسيون تاعو. كيف قلنا لكم الجمعة اللي فاتت السيسيون نتاع الجمعة الثانية من عطلة الشتاء مخصصة للصغيرات، une سيسيون سوبر كودور كانت فيها الكلمة الاب انفنتور واللونجاج سكراتش والوليدات اللي كانوا حاضرين في أورانج ديفلوبر سنتر. حتى الكاميرا نتاع اي تك كانت حاضرة في الايفينمون. تابعوا معنا الريبورتاج. في جو حلو ما يقلش بنا على الشمس بتاع سلعة الشتاء، اورانج ديفلوبر سنتر فتح الابواب نتاعو للصغيرات بين 10 و 15 سنه في اطار اون سيسيون سوبر كودور. لو دي سي يواصل على نفس النسق اللي خدم به الجمعه الاولى من العطله، بعد اون سيسيون كانت موجهه للي ديفلوبور اي لي انجينيور على دي تكنولوجي كيما يونيتي 3 دي يو اكس والا اي او اس واندرويد. المره هذه جا دور الصغيرات، وكي نقولوا صغيرات نحكيو على دي لونغاج كيما سكراتش واللوتي اب انفنتور. Dans le cadre des ateliers de développement في Orange Developer Center pendant les vacances scolaires، بالنسبة للجمعة الثانية يجيو بحذانا أولاد صغار de 10 à 15 ans يجيو يعملوا des formations على سكراتش. سكراتش c'est un langage de programmation يتعلموا بها الأولاد الصغار هذوما، يتعلموا les bases نتاع les langages de programmation كيما les boucles و les conditions. اتولي سوبر كودور واحد اخر وفيه اليوم ال 34 ديسمبر. الاتولي اعطانا قاعده جديده، ان سوبر كودور اليوم يعطينا ان سوبر ديفلوبور غدوه، وهكا اورانج ديفلوبر سنتر ينجح من جديد في انه يبني ثنيه لجينيراسيون جديده تتكلم لغه واحده، الكودينغ. فما جديد شنو تحرك في السوايع اللي فاتت في التكنولوجيا، هذه وقفه جديده مع التكني. من توا 2016 بدا بالسسبانس، السسبانس من عند جوجل والبروجي جوجل جلاس. بعد الاخبار اللي حكيت على انه الجوجل جلاس ماتت، يظهر ياسر انه جوجل ما وقفتش الخدمه على اليونت كونكتي نتاعها. حسب التسريبات الخارجه من ليكيب نتاع البروجي اورا، هو البروجي اللي يجي تحته جوجل جلاس، حسب التسريبات جوجل تخدم على 3 يونت كونكتي في الاخر باش يخرجوا منهم 2. المؤكد بالنسبه للجوجل جلاس انه باش تكون فما فيرسيون اسمها انتربرايز اديشن، يمكن ياسر باش تكون موجهه للمؤسسات. الفيرسيون هذه باش تعمل تغيير جذري في الشكل نتاع اليونت، يعني انه الجوجل جلاس باش تقعد تقريبا بالشكل اللي نعرفوه من قبل، الا انه طريقه التسكير نتاعها باش تتبدل بما انه لي برونش نتاع اليونت ما يتطواوش. يمكن ياسر باش يوليو يتطواو في ديزاين جديد، يمكن ياسر زاده ليكرون ترانسبيرون باش يكون اكبر من العاده. كوتي كونفيغوراسيون من المنتظر انه الجوجل جلاس انتربرايز اديشن باش يكون فيها باند نتاع سوبور دو فريكونس 5 جيجا هرتز، باتري اكبر، ان بروسيسور انتل، ومصوره بريزوليسيون اكبر من العاده. شركة اش بي باش ترجع لعالم الهواتف الذكية. الشركة الأمريكية تخدم على سمارت فون النون دو كود نتاعو فالكون. السمارت فون هذا يخدم بالويندوز 10 موبايل، وهكا اش بي ترجع لمايكروسوفت بما انه اخر تعاون مع شركه ريدموند كان في 2009 مع الايباد جليس 10، تليفون يخدم بالويندوز موبايل 6.5. بالنسبه للموديل الجديد فالكون من المنتظر انه يكون سمارت فون تري هوت جام في الكاتيجوري فابلت، بما انه من المنتظر انه الاكران تاعو يكون كبره 5.8 بوس مع ديفينيسيون تاع 1440 x 2560 بيكسل، يخدم بان بروسيسور كوالكوم سناب دراجون 820، 3 جيجا دو رام، في 2 كاباسيتي دو ستوكاج 32 و
64 جيجا 20 ميجا بكسل للمصورة اللي في الظهر و12 ميجا بكسل للمصورة القدمية، وبالطبيعة الويندوز 10 موبايل. السمارت فون هذا يظهر لأول مرة في الموبايل وورلد كونغرس في برشلونة في آخر فيفري الجاي. بعد سامسونج وسوني، الشركة اليابانية توشيبا قررت انها باش تتخلى على الديفيزيون الخاصة باللي بي سي. توشيبا اللي كانت تحتل الصدارة نتاع الماركات المختصة في اللي بي سي بورتابل من 10 سنين تعداو، اليوم اعلنت على النية نتاعها انها تنحي الديفيزيون بي سي والكتروميناجي. القرار هذا كان منتظر، خاصة وانه شركة خذت القرار نتاع حذف 6800 وظيفة في 2016 حسب التقارير اللي خرجت بعد الاعلان نتاع توشيبا، فانه الشركة في مفاوضات مع فوجيتسو وشركة فايو لشراء الديفيزيون تاع لي بي سي، وفي مفاوضات مع شارب لشراء الديفيزيون تاع الالكتروميناجي. ايتك بالنسبه لليوم وفات، شكرا لكم على حسن المتابعه. ايتك الاخرانيه بالنسبه ل 2015 على كل عام وانتم حيين بخير، نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت في اولى حلقات 2016 مع ايتك. بالطبيعه تعاملوا علينا انه في 2016 نجيبوا لكم كل الاخبار التكنولوجيه اللي تعاملت في تونس وفي العالم، وتلقاوها بالصوره وبالصوت على قناه الحوار التونسي. مره اخرى عامكم مبروك، وهذا موعد جديد مع دقيقه اورانج. الى اللقاء. أنا أميرة كونسيير كوميرسيال أورانج، واليوم باش نقدم لكم لو نوفو سمارت فون أورانج 5 اللي ديسبونيبل en exclusivité في les boutiques Orange. كيما تشوفوا le smartphone Orange 5 est le premier smartphone 5 pouces d'Orange et il sera disponible en noir et blanc. Le smartphone Orange 5 file la version Android 4.4 et bénéficiera d'une mise à jour vers Android 5 dans les prochains jours. فيه un écran tactile HD 5 pouces de 16 millions de couleurs et équipé d'un processeur quad-core 1.3 GHz, مع 1 Go de RAM. Et en plus, le smartphone Orange 5 intègre une mémoire interne de 8 Go. اللي تنجموا تزيدوا عليه une carte micro SD توصل حتى ل 32 GB. Il est équipé d'un appareil photo principal de 8 mégapixels et un appareil frontal de 2 mégapixels. Le smartphone Orange 5 est disponible en pack avec les forfaits Mix 50 à 149 dinars au lieu de 299 dinars. مع الفورفي Mix 50 تتمتع كل شهر ب 50 دينار مكالمات نحو كل المشاهدين، 3 numéros Orange illimités، 3 giga internet 3G، 200% de bonus على كل عملية شحن قيمة 5 دينارات أو أكثر، et 500 SMS vers tous les opérateurs. يوم زيدا تلقى chez Orange la montre connectée SmartTech. Cette montre vous permet de rester connecté à votre smartphone et elle affiche les numéros liés à vous. تعطيك alerte qui gicle un SMS à distance. En plus, la montre SmartTech تخليك تاخد صور sur votre smartphone à distance وتقيس لك قداش حرقت من كالوري في النهار. نشكركم اللي تابعتونا على Orange Smartphone Coach et restez connectés à la www.orange.tn pour d'autres nouveautés smartphones. Merci. أورانج تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. أورانج، votre coach numérique.